ياخذوا هذا المنوال بحول الله. نشوفوا هذا التقرير للزميل عبد الوهاب حديبي مراسل قناه الشروق ببشار ثم نعود. لم تجد الطفلة بطاش مريم صاحبة 3 سنوات غير الآنين للترحيب بنا والتعبير عن حالتها التي أقعدتها الفراش بعدما ولدت في صحة وعافية قبل أن تصاب بالشلل الدماغي. عليكم. مريم الآن راه عندها 3 سنين قريب ونص، وراها مريضة مصابة بمرض الشلل الدماغي. راها تتبع للروش والفاليوم ويجونا هاد الميديكامون يجونا من فرنسا، نلقاو صعوبات غير محسونين لا يصيفطوه لنا. أنين سرعان ما تحول إلى ابتسامة عريضة في إشارة إلى أنها راضية بقضاء الله وقدره رغم المجهودات التي قام بها والدها والهبة التضامنية التي لقيتها من سكان ولاية بشار من أجل توفير تكاليف العملية الجراحية، إلا أن كل ذلك لم يفي بالغرض، ولم تتمكن هذه الطفلة من جمع مبلغ عمليتها الجراحية المقدر بأكثر من 2 سنتيم. ولقينا العلاج تاعها في ألمانيا ما يقارب 96,000 أورو في المليارين، وباش نجيب لها انا 2 ملاير ما نقدرش نجيبها لها هذه البنت، خاطر هي دركا ما عندهاش المناعه، غير العيشه تاعها راها صعيبه. مشيت ها هما لي فوتو، درت 18 ولايه تقريبا، 17 يوم تاع طريق. مشيت باش مديت لي دوسي الناس عطيتهم، ما لقيناش انا صراحه. كلموني وحدين في بشار هنا بداو الحمله مورايا الله يجازيهم. حلم لم يكتب له أن يكتمل ليقرر والدها التبرع بكل ما جمعه لابنته من المحسنين لصالح الأطفال المرضى. قررت نريد هذه الحمله نحبسها ونمد هاد الدراهم، هاد الاموال اللي لمتهم نمدوا للناس ذوي الاحتياجات الخاصه. كاين الناس جاوني جابوا لي دوسياتهم، كاين اللي خصها 90 مليون، كاين اللي خصها حتى 7 ملايين. بان في بشار الزوالي والقليل، راسكم خيركم فوق راسي، صحاب عباد كل شيء. ربي يحفظكم وان شاء الله مازال تفرحوا بمريم وتكون شافيه ان شاء الله، وربي يشافي كاع هاد الوليدات تاع المسلمين ان شاء الله. هي بصمة خير وهبة تضامنية أخرى من هذا الأب الذي آثر غيره على ابنته، فالشكر الجزيل له من كل الجزائريين. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. طبعا شفتوا هذا التقرير لهذه الطفلة اللي جاتنا من ولاية بشار، بطاش مريم، اللي تعاني من شلل دماغي وتعاني أيضا من مرض الصرع. عائلتها والوالد نتاعها حاضر معنا الآن بعد ما دار 13 ولاية ب 17 يوم عبر دراجته النارية وجمع مبلغ مالي معتبر. قرر بعد ما لم يستطع جمع المبلغ لهذه العملية، قرر أنه يتصدق بهذا المبلغ على بعض الحالات. الوالد مريم حاضر معنا. مرحبا بك سيدي. السلام ورحمة الله. طبعا بداية لابد نعرف الحالة نتاع مريم. مريم عندها شلل دماغي وعندها الصرع. نعم. عندها الكريس بيليبسي وتعوقت. نعم. مريم زادت مليحة، جريت عليها من لو 7 ديسمبر 2013 وانا نجري على بنتي، بعت بزاف صوالح اللي نخدم بهم بعتهم. بنتك الآن وش ديرت تواصل اتصالات مع عيادات معينة قالوا لك باللي الشفاء من هذا المرض ممكن؟ درت اتصالات مع الألمان، عندي الدوسي نتاعها تقام حوالي 96,000 أورو، يعني حوالي 2 مليار أو 2 مليار سنتيم، وردوا عليا باللي تشفى. نعم. أنت ما قدرتش تلم 2 مليار خلال كل الجولة اللي قمت بها؟ من المستحيلات السبعة تلمت 2 مليار وخاصة في بشار. نعم. أنت درت قلت لي 13 ولاية. 18 ولاية. نعم. وشكون هما الولايات اللي رحت ليهم؟ رحت من بشار، البيض، الجلفة، بوسعادة، البرج، العلمة، باتنا، بسكرة، وتسوف. درت بزاف. نعم. وعلاش كنت تدور؟ وش كان عندي امل. نعم.
كان عندك الامل عندي انه أمل. تجمع المبلغ هذا. عندي امل باش نجمع وندوي بنتي، على خاطر لا سوفرونس ليش عايشاها بنتي انكرويابل. نعم، ولكن لما واحد يكون عنده بنت مريضه وكل يوم يشوفها تعاني، صعب عليه انه يعني بين قوسين يفقد الامل ويتصدق بالمبلغ اللي جمعه. لا ما فقدش الامل، انا تصدقت على المبلغ ده على خاطر لقيت ناس اللي خاصها 7 ملايين في بالشهر، 7 ملايين تصدقت به، والامل دائما عندي، مازال نزيد نجري على بنتي. كنت قاعد عندي بنتي 40 عام نجري عليها، بصح تمورها في بالشهر بالكذوب. انا راني تكلفت بالمبلغ تاع مريم، انا راني ديت مليار، مديت 400 مليون 200 مليون. ان شاء الله انت تلقى حل لبنتك، ولكن الان انت وش قررت؟ جمعت مبلغ معين وحاب تمده؟ حاب نمده، راه عندي دوسيه جايبه معايا. نعم. حاب نمده، واللي شحال المبلغ اللي راك جامعه الان؟ فوق 400 مليون، تقريبا 500 مليون واحد. حاب تفرقوه كامل؟ على نشد منه 37 مليون من المبلغ اللي لمدناه، باش نكون صريح مع نفسي. باغي نجيب لبنتي ماتريال من عين تم الشمس، خاطر بنتي العظام تاعها بدا يخرجوا. واه هذا اللي نشده من المبلغ اللي راني ملمده. نعم. شيخ، والد يشوف بنته مريضة يجمع لها الأموال، لا يستطيع جمع المبلغ الذي يدفعه للعيادة، ثم يقرر في وسط الطريق أن يتصدق بالمبلغ. أولا تحية كبيرة لهذا الرجل، يعني الشهم يعني حقيقة هو وزوجته، لأنه هذه الحالة المرضية ليس من السهل أنك تقابلها وتشوفها تموت قدامك يعني وانت. ولكن الشيء اللي داره هذا الرجل يعني يعبر على الشهامة تاع الجزائري الفحل. كيفاش إنسان يلايم مال ومن بعد لما يشوف باللي ضروه، يعني ضروه بالسهام الكذب والتهمة والنميمة وغيرها، يعني حب كي شغل بغى الآن يبرأ روحه أمام كل الشعب الجزائري. وهذا شيء ما يديروش أي واحد، وإنما هؤلاء هم الذين قال الله عز وجل فيهم: والذين يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، فخصاصة ابنته بين يديه، ولكنه يريد أن يؤثر. وبدا يفكر ويخمم يعني، وإن شاء الله كذلك ربما غادي تشوفوا مفاجأة يعني بعد قليل، يعني ممكن حالة يعني حالة من عندنا اللي ممكن غادي يساعدها. واش نقولوا له؟ نقولوا له أبقى على هذا الأمل، كما أنك ستعطي سيعطيك الله تبارك وتعالى، وكما أنك ستحسن سيحسن إليك الله سبحانه وتعالى. أما هؤلاء الإخوة وحتى السيدات اسمحي لي، يعني العفو أحسن، والله يحب المحسنين، والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. هذو حتى اللي ظلموكم ما تردوا لهمش السيئة بالسيئة، وما تردوش المظلمة تاعهم بالمظلمة، خلوهم عند ربي عز وجل. وإحنا من خلالكم نوصلوا رسالة إلى كل الإخوة في بشار القناتسة. مازال ذاك البراد عندكم في الرومبوان؟ ما شاء الله عليه. بشار الناس طيبين، ناس ما شاء الله عليهم. يعني نقول لكم شوفوا يعني ناس كيفاش مساكين مغبنة. ممكن الآن هضروا ما زلنا في الحياة الدنيا، ممكن أنك أنت الآن تأخذ بالمبادرات وتصحح مسارك، ولكن تخيل أن لو أمام الله تبارك وتعالى ويأتيك مثل هؤلاء يحاجونك بين يدي الله عز وجل، هناك ما كانش وين تروح. ولكن الآن تستطيع أنك تبادر. فحتى هؤلاء الإخوة الشرطة وغيرهم يعني اللي قلت، نسأل الله سبحانه وتعالى إن شاء الله يسمعوا بأذان صاغية، وكلنا نخطأ، يعني كل البني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. ممكن إن شاء الله يتراجعوا ويزوروك ويلقوا حلول إن شاء الله تبارك وتعالى معك بعون الله سبحانه وتعالى. ماشي للدرجة هذه اللي تشوف كيما بنتي وتوقف لي في الطريق تاع الأمان، ما تسناش من واحد يدير لك هذا الجاست. يكون الخير إن شاء الله. نعم، يكون الخير إن شاء الله سيدي. طبعا شيخ فيزازي كان المفروض وكنا مبرمجين أنه يفوت معنا نداء مستعجل لحالة كانت قد مرت معنا في عدد سابق، هي حالة الطفلة هديل الشريف من الكاليتوس اللي تعاني من اعوجاج في العمود الفقري. طبعا هي ما قدروش يلموا المبلغ، الوالد نتاعها موجود، ممكن نسمعوا الوالد تاعها. نعم. قبل ما نسمعوا الوالد كان من المفروض أنه يفوت النداء المستعجل، ولكن السيد بطاش من ولاية بشار قرر أنه يضيف المبلغ اللي تبقى لهذه الحالة يعطيه له الآن. وش تقول شيء قبل ما نسمعوا الوالد نتاع هديل؟ الله أكبر. وأنا قولوا معايا كاع الله أكبر ولله الحمد. قولوا معايا الله أكبر وتحية الجزائر. واش بين نقولوا يعني ربي يجازي خير. سبحان الله العظيم، يعني كنا جاي باش نديروا له نداء. نعم. عشاء جاي الحمد لله، أمره قضي مع خاونا تاع بشار، فله الكلمة ما شاء الله. نعم. يعني الحمد لله. نعم، طبعا هذه المشاعر ربما صعب جدا، ولكن ستلقون سيد بطاش من يقف بجانبكم. أكيد. رقم الهاتف نتاعكم راه يمر أسفل الشاشة، وستجدون من يأخذ بأيديكم بحول الله. الوالد نتاع هديل، نعم تفضل. البنت نتاعك تعاني من اعوجاج في العمود الفقري وما زال لها مبلغ قصير، السيد بطاش قرر أنه يضيفوه لكم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يعني الانسان يعجز اللسان عن التعبير. الانسان هذا واش نقول له؟ ان شاء طبعا الله انت عندك بنت عندي مريضه بنت. وهو ايضا عنده بنت مريضه، صح. فاثر انه يعاون البنت نتاعك. ان شاء الله يا ربي نتمنى لك تكون صدقه جاريه ليك ولعائلتك وخاصه لبنتك هذه. نعم ان شاء الله. انت راك ساهمت في باش نداوي بنتي من الحاله اللي راهي فيها، باسكو بنتي لحقت لدرجه تاع الموت لان العمود الفقري تاعها زاد تعوج وراه مكرازي لها قلبها مع القفص الصدري. فهمت؟ راح تساهم في يعني في احياء بنتي من جديد. نعم. وان شاء الله ربي يسخر لك الامه الجزائريه وامه العالم كله ان شاء الله عن قريب ان شاء الله باش تشوف بنتك تضوي لك ان شاء الله دارك. امين يا رب العالمين. وتكون هي تكون كما نقول لك منبع خير ومنبع سعاده في دارك ان شاء الله. بحول الله ان شاء الله. ومن احيا نفسا فكانما احيا الناس جميعا. نعم كم شيخ. المبلغ اللي باغي يمدوه؟ نورمال مو 80 مليون شيخ. 80 مليون. نعم. والاخ الكريم واش على خصو؟ خصوني 80 مليون. سبحان الله. سبحان الله. بارك الله الله. اكبر الله يرحمه. عندي دوسيات في بشار عندي يعني ثاني. اعطيه الميكروفون فقط. نعم تفضل عندي تفضل. عندي ناس طبعا ثاني كاين ملفات انت تكلمت عندي على ملفات في بشار نعم. كما تقدر تذكر لنا هشماوي اسماء او الحاج. حالات معينه؟ تفضل. حالات معينه كما هشماوي الحاج خاصه 90 مليون باش يدير لوبيراسيون تاع بنته. موري ربيع كاين حالات بزاف. نعم. وحنا ما دير لهم نطلبوا ربي ان شاء الله يدعوا معنا ويدعوا مع بنتي. ربي يتقبل ان شاء الله وراح تلقى من ياخذ بيديك. تاكد سيد بطاش. الخير دواء الخير شيخ فيزازي. وعندي نداء واحد، عندي الدواء هذا تاع بنتي جاني من الخارج. نعم. نلقى صعوبات في هذا الدواء اللي راه يشوف فينا الروش فاليوم 1 ملي غرام يعاوننا بها. نعم. عندي البنت عندها الخلايا في المخ تاع النعاس والرقاد ما عندهاش، ما ترقدليش بالربع ايام بالخمس ايام، وعندها لي كريش بيليبسي. الله يجازيكم، هذه نطلبها منكم. نعم. اللي قد يساهم في هذا الدواء ويعاوننا فيه. الاسم روش فاليوم. روش فاليوم. نعم. 1 ملي غرام راه يجي ملي من غرام. فرنسا. وماذا بكم ان شاء الله تعاونوا هاد الناس القلالين. انا عشت هاد لوكا، عاونوه في سبيل الله. راه بحول الدنيا الله هذه فايته. ستجد من ياخذ بيدك. تاكد شيخ استاذ بطاش. شيخ فيزازي ايضا كانت جاتني اليوم سيده من ولايه بوزريعه كنت التقيت معها قبل التسجيل. نعم. نعم. لم من هذاك بغيت. نعم لانه في عندهم النقل و نعم. اذا عنده فوق 80. نعم. نعم. طبعا هذا السيده الكريمه المباركه هي ما حبتش لا نذكر لا الاسم تاعها ولا حاجه، هي من بوزريعه وكانت ساعدتنا مره الجمعيه واليوم جابت يعني 10 ملايين. ما نقضبوهاش لانه غادي تفوتها مباشره للسيد كذلك. هي كانت معليش الحمد لله رب العالمين ما دام انك جيتي راني فهمناها ولقات هذا المريضه باش ان شاء الله تكون سبب في انقاذها. اذا 80 مليون زائد ال 10 ملايين تاع هذه الاخت الكريمه اللي جات لعندنا يعني 90 مليون. اسال الله تبارك وتعالى ان هذه الحاله المرات الجايه ان شاء الله نشوفوها حاله ايجابيه بيناتنا. وهذه الناس المحسنين سواء الاخ الكريم اللي عاود تبرع ولا الناس اللي عطاوا له او هذه السيده الكريمه المباركه، اسال الله العلي القدير ان يفرج كربكم وينفس همومكم ويجعلنا واياكم من اهل الجنه الفردوس الاعلى. والحاج البشاري يا اخويا واش نقول لك ان هذيك البنيه في الدنيا ان شاء الله ربي يجعلها مخرجا، وفي الاخره بعون الله تبارك وتعالى ممكن عقل سنقي بين يد الله عز وجل. والله ممكن هي تكون هي الجسر تاعكم اللي تروحوا به للجنه. ولهذا الحمد لله رب العالمين على كل حال. عندي نعم. مطلب اخي محمد. نعم. حبيت هذا الرجاله في زوج البشاري الحر وخونا ابو المريضه يتعانقوا ويتسالموا يعني باش يعبروا على الوحده تاع الجزائريين والحب من تاع بشار الجزائريين. ومن العاصمه من طبعا اللي يعني الخوه اللي عطاله. نعم. فماذا بيا تعانقوا وتسالموا ويكونوا نموذج للجزائريين المحسنين. نعم. الحمد لله هذا هو الجزائري. نعم. الله يبارك فيك ان شاء الله. طبعا بطاش من بشار عنده بنته مريضه يؤثر على نفسه ويساعد عائله كاليتوس اللي ايضا عندهم بنتها مريضه اللي باش تستكمل المبلغ اللي هو 80 مليون. ان شاء الله ربي يجيب لها الشفاء. سي اب الوالد نتاع هديل. اما سي بطاش رقم الهاتف نتاعك راه يظهر اسفل الشاشه لمن اراد ان يتواصل معك وربي يشافيكم. ربي يشافيهم ان شاء الله. جزاكم الله كل خير. نعم. شيخ فيزازي وصلنا في الى نهايه هذا العدد. نعم. عندنا معنا جمعيه اللي ذكرتها في البدايه كافي اليتيم تاع الاربعاء. نعم. وطبعا جمعيه كافي اليتيم معروفه على المستوى الوطني لما تقدمه من خير لهذه الفئه الضعيفه من المجتمع، ولكن مساكن ما خصهمش فيها اعانه. من الاربعاء هما مكتب نعم العائله الاربعاء. نعم. وعندنا ثاني قبل الامس كنت في لقاء مع فرع تاعنا تاع جمعيه كافي اليتيم في وهران، فرع مرسى الحجاج،
وطلبت رئيس البلديه، والان كذلك عن طريق خونا في الاربعه نطلبوا كذلك السلطات المحليه ونطلبوا المحسنين لانهم خاصهم مقرات، لانه المقر تاع الجمعيه لما يكون كل العمل الخيري ينطلق منه. فاهل الاربعه فيكم الصناعيين، فيكم الخيرات الحمد لله رب العالمين، شكون فيكم يبادر باش يكون مع النبي صلى الله عليه وسلم كهاتين في الجنه كما قال عليه الصلاه والسلام. خاوتنا خصهم مقر، وانا متاكد اكثر من متاكد بان اهل الاربعه ما يخلوش جمعيه كافي اليتيم بدون مقر بعون سبحانه وتعالى. رايحين يقفوا معنا. وكذلك عندنا واحد المبادره داروها السي بالك تعرفوا بومدين الصراط رحمه الله الفنان المعروف يعني تاع شعيب الخديم، درنا واحد دوره رياضيه في هذا الاسبوع في وهران، وكاين واحد بغيت نحييهم منا واحد مجموعه من الشباب على راسهم هذه جمعيه نجوم ليستو مع خونا عمر وغيره من الشباب، هما اللي داروا هذه المبادره وقدموا، والان يقدموا خدمات جليله من خلال هذه الرياضه الجواريه في امتصاص الشباب يجبدوهم من الافات الاجتماعيه وغيرها. كذلك حبيت نقول لهم جزاكم الله كل خير، وواصلوا وبادروا وانتم اهلا لهذه المبادرات ان شاء الله تعالى. احنا في الختام اخي محمد واش نقولوا؟ هذه الجزائر الحبيبه، هذه الجزائر رغم جروحها ورغم آلامها إلا أنها تخرج لنا مثل هذا الجيل، هذا الذي يعطي، هذا الذي يحسن، هذا الذي يترك مريضه ليعطي إلى مريض آخر، هذا هو الأمل. فلهذا نسأل الله العلي القدير رب السماوات والأرض أن يحفظ لنا هذا البلد، اللهم احفظه لنا من جميع المساوئ ومن جميع الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احقن دماءنا واجمع شملنا ووحد كلمتنا. اللهم يا ربي وجيب لنا يعني ناس على مستوى كل الولايات، على مستوى كل هذا البلد اللي ساهموا في بناء الجزائر، وخاصة أخي محمد ونحن في أعقاب هذه المناسبة تاع الثورة، المجاهدين قدموا اللي قدموه، الشهداء قدموا اللي قدموه، احنا واش نقدموا؟ يعني ما بقاش شعارات نرنوها ونعاودوها في الجرائد في الاذاعات وفي التلفزيونات انه الشهداء الشهداء الشهداء. الشهداء حروها، الشهداء ضحوا بدمهم وخلوها لنا. يليق ما نسرقوش، يليق ما ناكلوش الرشوه، يليق ما نغشوش في عملنا، يليق ما نطمعوش ندوا فوق حقنا، ونعاونوا هؤلاء الضعفاء والفقراء والمساكين. هذه امانه في اعناقنا، خلوها لنا الشهداء رحمهم الله تبارك وتعالى. وفي الختام اخر دعاء، يعني ندعو الله تبارك وتعالى بالغيث. أنا سمعت أنه اليوم إن شاء الله يعني فيه يعني صلوا صلاة الاستسقاء، وأنا كنت شت الميتيو يعني أنه ابتداء من يوم السبت يعني فيه إن شاء الله الخيرات جاية. ولكن مع هذا ندعو الله تبارك وتعالى أغيثنا غيثا نافعا ينفع العباد وينفع البلاد وينبت لنا الأعشاب، واجعله يا ربي سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم اجعله سقيا رحمة لا سقيا عذاب، اللهم اجعله سقيا رحمة لا سقيا عذاب. وجزاكم الله كل خير، وصلي اللهم وسلم وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم، والسلام عليكم صلى الله عليه وسلم. شكرا لك شيخ فزازي. الشكر لك أيضا أنت اللي كل أسبوع جينا من ولاية وهران رغم الالتزامات والمشاغل، جزاك الله خير، ربي يتقبل منك. ونشكر أيضا جمعية كافي اليتيم مكتب الأربعاء، شكرا لكم على تواجدكم، ونشكر كل الحالات الموجودة معنا، كما نشكر الفريق العامل معنا في هذا العدد، ونشكر أيضا كل المشاهدين الأفاضل الأوفياء لهذا البرنامج. لم يتبقى لي مشاهدي الكرام إلا أن نتمنى لكم حياة سعيدة، وندعو بالمغفرة لشيخ عطلة رحمة الله عليه، نعزي عائلته ونعزي كل جزائري لأنه ابن العائلة الكبيرة الجزائر. وعلى أمل اللقاء نفترق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.